هلا، وشلونكم؟ وصفتنا اليوم سمبوسة الشوكولاتة دبي، طعمها كلش طيب. تعالوا نسويها سوية. بالبداية كنافة بيضة حمستها بشوية زبدة لحين ما صار لونها ذهبي. راح أقسم الكنافة إلى قسمين، قسم راح أضيف عليه نصف كوب من الفستق الحلبي والبستاشيو، والقسم الثاني راح أضيف عليه الكراميل، وهيجي راح يكون شكلها. جبت عجينة السمبوسة، راح ألفها بهالشكل وأحشيها. بعد ما كملت كل الكمية راح أخليها بصينية الفرن وأمسحها بشوية زيت وأدخلها بالفرن، وهيجي راح يكون شكلها. راح أزينها بالشوكولاتة والشوكولاتة البيضاء والفستق الحلبي، وهذا شكلها النهائي. جربوها وادعولي، وهنا أقول لكم سهمكم بالعافية.